لو سألتني ايه اكتر حاجة بتخوفك هقولك من غير تردد ان ابقى متواجد في المدرسة بالليل، او ان ابقى متواجد في المدرسة عامة، دي حاجة مرعبة، التعليم مرعب، او ان ابقى مضطر ان اروح مشرحة بالليل. وده نفس اللي حصل مع بطل قصتنا النهاردة. فيلا بينا نسمع ونشوف. صاحب القصة بيقول: أنا اسمي كريم، عندي 22 سنة. بعد وفاة والدي اضطريت إن أدور على شغل علشان أقدر أساعد في مصاريف البيت، أساعد أمي وأختي، وأخلص جامعتي اللي كان فاضل لي فيها سنة. وفضلت أدور على شغل فترة طويلة لحد ما في يوم كنت قاعد على القهوة اللي جنب البيت، وسمعت عم محمد جارنا بيقول إنهم محتاجين واحد يشتغل معاهم. بالمناسبة عم محمد ده شغال في مشرحة المستشفى العام اللي في المستشفى اللي جنبنا. رحت أخدت الكرسي بتاعي وقعدت جنب عم محمد، وبدأت أسأله عن ساعات العمل وعن طبيعة الشغل وعن المرتب قد إيه. والراجل كان بيرد عليا بصراحة بكل ذوق، بس لقيته بيقول لي: يا ابني انت لسه صغير، مش هتقدر تتحمل الشغل في المشرحة، تقيلة عليك. قلت له: خليها على الله يا عم محمد، انا محتاج الشغل ده ضروري. وبعد الحاح مني عم محمد وافق، وفعلا اتوظفت في المشرحة. ووظيفتي كانت في المشرحة هي ان انظف مكان التشريح واروق المكان بعد ما يخلصوا، وكل حاجة كانت ماشية تمام. بس انا كنت محتاج وردية بالليل، بس مرضتش اتكلم في البداية، قلت اتقبل في الوظيفة الاول وبعد كده كل حاجة هتتيسر. وفعلا بعد فترة مسكت وردية بالليل. الوضع بالنهار في المشرحة كان طبيعي، لان كان في دوشة كتيرة وكانت في ناس طالعة من المستشفى وداخلة، فكان في ونس حواليك. لكن بالليل الوضع كان مختلف. انا كان كل اللي هاممني في الوقت ده هو ان اقدر اوفق بين دراستي وبين شغلي. وفعلا كل حاجة كانت ماشية طبيعي لحد ما في يوم جات لنا اخبارية ان في جثة جاية، ودي كانت اول جثة هحضرها في وردية بالليل. الدكتور طلب مني انا وزميلي اننا نستعد، وزميلي ده كان فرد الامن اللي واقف بره. هو فضل بره مستني الجثه، وانا دخلت جوه جاهز المشرحه للتشريح، والدكتور هو اللي هيشرح. وانا مندمج جوه في المشرحه وبنضفها، لقيت النور فجاه قطع وجه بسرعه. فبلف وشي وببص ورايا، لقيت راجل عجوز يجي في السبعينات كده من عمره، ووشه كان شكله يخوف وشاحق، ونص وشه وهدومه محروقين. انا في الوقت ده اتخضيت ورجعت خطوتين لورا، وافتكرت انه حد تايه، وبدل ما يدخل المستشفى دخل المشرحة. فرحت سألته: انت مين يا عم وايه اللي جابك هنا؟ الغريب في الموضوع ان الراجل مردش عليا، لكن اول ما فتح بقه خرج منه دخان بريحة الحريق والشياط. واول ما بدأت اكح لقيت الراجل اختفى. انا كنت مصدوم من الموقف ومش مصدق اللي عيني شافته، وما فوقتش غير على صوت عربية الإسعاف والدكتور وهو بيقول: يلا دخلوا الجثة، خلينا نخلص شغلنا بدري. يلا دخلوا الجثة، خلينا نخلص شغلنا بدري. رحت ساعتها ساعدت زميلي ودخلنا الجثة على الترولي جوه، واتفاجئت واتصدمت لما الدكتور قال لي: انت هتساعدني النهارده في التشريح. لان انا من ساعه ما جيت المشرحه عمري ما اشتغلت في التشريح، كانت شغلتي بعد ما بيخلصوا تشريح بنضف بعديهم ومش بشوف الجثه اصلا، ودي كانت اول مره ليا. لكن ما كانش ينفع ان انا ارفض. وشي اتسحب منه الدم اول ما الدكتور فتح كيس المشرحه، واتفاجئت ان الجثه هو نفس الراجل العجوز اللي لسه شايفه من دقايق. من خضتي رجعت خطوه لورا ووقعت على الارض. الدكتور قال لي: مالك يا ابني، فيك ايه؟ مش انت اللي هتشرح الجثه، انا اللي هشرحها. انت يا دوب هتساعدني وتناولني الادوات وتعمل اللي اقول لك عليه. مالك يا ابني، اتخضيت ليه؟ مش انت اللي هتشرح الجثة، انت يا دوب هتناولني الادوات وهتعمل اللي انا هقول لك عليه. حاولت ان انا ارد على الدكتور واقول له ان ده نفس الراجل اللي انا لسه شايفه من لحظات، لكن لساني اتربط وما بقتش عارف احركه. وبعدها الدكتور قال لي: يلا يا ابني قوم من مكانك، خلينا نبدا. قمت من مكاني بصعوبة وكنت حاسس ان انا مشلول. الدكتور شاف حالتي فصعبت عليه وقال لي: لا انت كفايه كده عليك النهارده، انت تطلع وتروح تنده لزميلك ويجي يكمل مكانك، وانت تقف بره مكانه. لا انت كفايه عليك النهارده كده يا كريم، انت تطلع بره وتنده لزميلك يجي يقف مكانك وانت تقف مكانه بره. وقبل ما استوعب كلام الدكتور راح النور قطع، لكنه ما جاش زي المره اللي فاتت.
راح الدكتور قال لي انزل البدروم شغل المولدات وبالمره اطلع وانده لزميلك، وراح زعق لي لان كل ده ما كانش بيصدر مني اي رد فعل وباصص للجثه ومتنح. قمت من مكاني ورحت نازل البدروم علشان اشغل المولدات. وانا نازل ومشغل الكشاف لقيت كشاف الموبايل بدأ ينور ويطفي تاني، والمفاجأة لقيت نفس الراجل واقف قدامي مفيش بيني وبينه يجي 5 سم، ونفس الريحة الوحشة بتخرج منه اللي هي كأنها ريحة لحم محروق. وما بقيتش عارف اتكلم او اصرخ او اتحرك من مكان، كأني اتشليت. ما بقيتش عارف اعمل ايه في الوقت ده. غمضت عيني وفتحتها لقيته اختفى، وبسرعة طلعت اجري من البدروم من غير ما اشغل المولد. وقبل ما وصلت للدكتور كان النور نور، فخرجت بسرعة من المشرحة وبعت زميلي حارس الأمن ياخد مكاني، وفضلت واقف طول الليلة دي بره المشرحة. وتاني يوم رحت قلبت في سجلات المشرحة وعرفت عنوان الجثة دي ومكانه فين، ورحت سألت أهل منطقته عنه، وكان اسمه غريب، كان اسمه شهوان. وكنت كل ما أسأل حد عليه في منطقته يستعيذ بالله من الشيطان الرجيم ويسيبني ويمشي. وبعد شوية عرفت ان هو كان ساحر، وان الموقد اللي هو بيحط فيه بخور وقع عليه وحرقه وحرق الشقة اللي كان فيها، ومات محروق ومخنوق بسبب النار والدخان في الشقة. وكان المفروض انه يموت موتة ابشع من كده بسبب اذيته للناس. وروحت البيت في اليوم ده وحكيت لأمي على اللي حصل معايا، لكنها صدقتني ورقتني. وفضلت كذا يوم أقوم مفزوع من النوم وبحلم بالراجل الدجال ده، تقريبا اللي ظهر لي في المشرحة ده كان القرين بتاعه. فضلت كده لحد ما والدتي أخدتني ورحنا لشيخ الجامع، وهو رقاني الرؤية الشرعية وطلب مني إني أحافظ على صلاتي وما فوتش فرض. وفعلا بعدها سبت الشغلة دي وما بقتش أروحها تاني، ودورت على شغلة تاني وربنا كرمني بشغلة محل لبس بسيط، وكان أفضل مليون مرة من المشرحة. وبعدها ما بقاش يظهر لي أي حاجة. ودي تكون نهاية قصتنا. أتمنى لو القصة عجبتكم تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس، وما تنساش تدوسوا لايك وتقولوا لي رأيكم في التعليقات، وأشوفكم القصة الجاية. سلام.